انزل لي. قول رؤوف. رؤوف، ايش بيك اثول ما تشوف؟ دقول سامي. سامي. ترى انت تستبرك قدامي. قول فرات. فرات. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ خرب، دقول وليد. وليد. عود اخسر لك تريد. قول ساره. ساره. طبعا تخسر غير بلشت السياره. دقول احسان. احسان. دا روح عم انت بطران. بابا، قول سرور. سرور. عوف، انا دقيت على المرور. دقول سلمان. سلمان. لك ليش دقيت علي؟ انا غلطان. قول نصير. نصير. عود تصير طباب خير. حلو، دقول اسامه. اسامه. راح يجي مرور، دفعنا غرامه. قول ساطع. ساطع. ليش قاطعين الشارع؟ سيدي، قول وارث. وارث، يعني ما تشوفه حادث؟ قول عدنان. عدنان. ادري ايش بيكم عميان. سيدي، قول وديع. وديع. غرامهم حتى بعد ما يمشون سريع. قول نشأة أكرم. نشأة اكرم. أنا أدفع لهم الغرامة. يلا امشوا قدام المركز، وانت حجيه هم تعال وياهم.